السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. احنا النهارده عند محل عماد وعلاء. الاسعار بدأ معانا من اول 3 جنيه. النهارده هيكون معانا اندرات، برهات، سوفتات، باديهات، معانا بناطيل كارينا، معانا الشغل الامهاتي البيك سايز. عاملين عرض حلو جدا، تابعوا الفيديو للنهايه، ما تنسوش اللايك والشير، ويلا بينا نشوف عروضنا اسعارنا النهارده. ده هيبقى ب 3 جنيه. ارى جملته هتاخدوه قطاعي 17 ونص. اطفال زي كده يبقى ب 3 جنيه. ده ب 22 جنيه ونص. العرايس الدانتيل ده ب 15 جنيه. ده الاطفال ده هيبقى عامل 3 جنيه. هتبقى ب 35 جنيه. قب كبير امهاتي بناتي ده هيبقى عامل 5 جنيه. كل الوانها وعامله 35 جنيه. بناتي عامل 5 جنيه. اكس عامل 10 جنيه. مش عارف. هيبقى ب 30 جنيه بالوانه ب 5 جنيه. الاندر الحريمي ده هيبقى ب 5 جنيه. اي برا من هنا هتاخدوها ب 10 جنيه. ب 5 جنيه. الاندر الحريمي ده ب 5 جنيه. 10 جنيه. دي ب 10. تمام. البناتي ده هيبقى عامل 6 جنيه. بص البوكسر ده هيبقى عامل 6 جنيه. يا جماعه تبقى ب 10 جنيه. البوكسر بناتي ب 6 جنيه. بص البرا دي هتبقى عامله 10 جنيه قطاعي. البوكسر البناتي ده ب 6 جنيه. القطع عادي يا جماعه ب 12 ونص. انا عايز الامهات البيك سايز ب 10 جنيه. ب 5 جنيه مستورد او 30 ونص تركي. ده ب 17 جنيه ونص. الامهاتي ده هيبقى ب 15 جنيه. حريمي لحد 4 اكس عامل 10 جنيه. اندر مقاسات محيره ب 5 جنيه. طقم زي كده الاندر بالبادي ب 27 جنيه ونص. 5 جنيه محيره. اندر الشياكه ده عامل 15 جنيه. ده ب 7 جنيه ونص بالقطعه. القطعه من دي هتبقى ب 10 جنيه ونص. اندر فوطه. اندر الاقطان ده هيبقى ب 10 جنيه. يا جماعه يبقى عامل 7 جنيه ونص. طب بالسفنجه بتاعته ب 12 ونص. ده ب 10 جنيه. اندر قطن يا جماعه. ده ب 12 جنيه ونص. كل سنه وانت طيب. الاسعار بادئه معانا من كام النهارده؟ من 3 جنيه. هناخد بايه 3 جنيه؟ طيب اطفال. بصوا اندر اطفال ده هيبقى ب 3 جنيه. ورينا شكل منه. ال 3 ب 10 بس هياخدوا ال 3 القطع عادي. بصوا اندر اطفال زي كده هيبقى ب 3 جنيه. تمام. بصوا اي اندر من دول اهو يا جماعه. الاندر الاطفال ده هيبقى عامل 3 جنيه. تمام. حاجه زي كده. طب بناتي. طب بناتي. طب بناتي. ده اللي هو بتاع المحيرات. طب اديله لنا بس نشوف شكله. عامل كام ده؟ تخيلي كده. كام ده؟ 5 جنيه. 5 جنيه. الطب اعدل لنا بس امسكني من الحمالات. معلش يا عماد. بصوا الطب البناتي ده هيبقى عامل 5 جنيه. باشكاله. طلع لنا شكل تاني. معلش يا عماد. شكل تاني منه. خد سكرينات يا جماعه. بصوا كده. طب بناتي عامل 5 جنيه. تمام بالقطع عادي كل ده. تمام. في ايه تاني معانا؟ عندنا اندر زي كده. اندرات حريمي بكام؟ 5 جنيه. ب 5 جنيه. الاندر الحريمي ده يبقى ب 5 جنيه. حلو قوي تلبيس والله العظيم. حلو. 5 الوانه برضه. الوانه كلها متاحه زي ما انت شايفين. كل درجات الوانه متاحه ب 5 جنيه. عندنا برضه حاجات زي كده. اندر زي كده تاني. اندر زي كده حريمي برضه. عامل كام ده برضه؟ ب 5 جنيه. الاندر الحريمي ده ب 5 جنيه بالقطعه. تمام. وجمله قطعي سعر واحد يا عماد ولا في خصم للفاتوره؟ كل جمله قطعي سعر واحد. احنا بنراضي الطرفين بس الشحن للجمله والكميات. اقل حاجه دستة ولا اقل حاجه اللي عايزينه؟ تمام. اهو بكام ده؟ 6 جنيه. ده بوكسر بناتي. ده بوكسر بناتي. بصوا بوكسر بناتي يا جماعه برضو. يلبس معانا زي 10 سنين. 6 جنيه. اعدله لنا بس لمه اهو. البوكسر البناتي ده هيبقى عامل 6 جنيه. ودينا شكل تاني. فاضل لنا شكل منه تاني. الكور الاسود ده. بصوا البوكسر ده هيبقى عامل 6 جنيه. حلو قوي قوي. بصوا بوكسر بناتي ب 6 جنيه قطاعي. يعني الدسته تبقى مشكله وتاخده بالقطعه عادي. وفي ساده كمان. بصوا البوكسر البناتي ده ب 6 جنيه. تمام. تمام. عندنا برضه اندر بنات زي كده. حاجه ده اطفال. ده اطفال مستورد. ده مستورد. تمام. تمام. اندر اطفالي مستورد. ده ب 5 جنيه. ده ب 5 جنيه مستورد. اندر قطن مستورد. قطن مستورد ب 5 جنيه. بالوانه برضه كلها. كل ده بالوانه. تمام. في حاجات زي كده برضه. اندر كده مقاسات محيره. دي مقاسات محيره. عامل كام؟ 5 جنيه برضه. اندر مقاسات محيره ب 5 جنيه. ورينا شكلين منه كده يا عماد. بصوا ده مشكل يا جماعه. ده ب 5 جنيه محيرات. عامل 5 جنيه. تمام. 5 صح؟ في منه بتاع تاني بقى اللي هو مستك كبيره. ده المقاسات اللي هي البناتي النسائي. عامل كام؟ ده ب 7 جنيه ونص بالقطعه. السادة بتاعه. وادي السادة بتاعه. كل ده يا جماعه يبقى عامل 7 جنيه ونص. حلو قوي. في مشجرات واشكال كتير. اي اندر من دول هيبقى عامل 7 جنيه ونص. 7 جنيه ونص. تمام. اندر زي كده قطن اهوت. اندرات قطن. عامل كام ده برضه؟ 10 جنيه. ده ب 10 جنيه. اندر قطن يا جماعه ب 10 جنيه. بالقطع عادي. ورينا الشكل الاسود الثاني طيب. بصوا هي الدسته بتيجي مشكله اشكال والوان. بصوا الاندر الاقطان ده يبقى ب 10 جنيه. ده ب 10 جنيه. تمام. واشكال كتير منه في الدسته. ده عامل كام ده برضه؟ 10 جنيه. ده تلبيس كبير. ده يلبس زي 2 اكس. اكبر من. بصوا عامل 10 جنيه. حريمي لحد 4 اكس عامل 10 جنيه. تمام. تمام. كل الالوان برضه موجوده.
كل درجات الوانه موجوده ونقاشات منه كل ده ب 10 جنيه تمام. النهارده عملت ثاني منه ده ال 2 اكس بتاع انتوا عارفين ده ال 2 اكس عامل كام ده؟ برضه 10 جنيه. بص الاندر ده 2 اكس عامل 10 جنيه مش عراسي عرايس وانساتي ب 10 جنيه واشكال كتير. بص بص شكل ثاني كل ده ب 10 جنيه تمام. عندي برضه حاجه زي كده حاجه قطن عرايس قطن عرايس عامل كام ده برضه؟ 12 ونص ده ب 12 جنيه ونص قطن عرايس ب 12 ونص بالقطعه الوانه كلها متاحه زي ما انتم شايفين كل دي درجات الوانه عامل 12 جنيه ونص تمام. عندي بوكسر برضو كده بوكسرات حاجه زي كده انساتي محيرات اه عامل كام ده برضو؟ ده ب 12 ونص ده ب 12 جنيه ونص بوكسر بناتي محيرات ب 12 ونص تمام. كل الوانه برضو موجوده كل الوانه موجوده. عندي بقى المقاس الصغير بتاعه هو المقاس الصغير اللي هو الاطفال اه عامل كام ده؟ 7 جنيه ونص ده ب 7 ونص. طب والله حلو جدا 7 جنيه. بص البوكسر ده يبقى عامل 7 جنيه ونص تمام حلو قوي يلبس معانا برضو. برضو الوانه موجوده الوانه موجوده تمام. عندي حاجه زي كده الحظ الجمال ده أوه. بصوا الشيكه دي عامله كام؟ ده عامل 12 جنيه ونص ده ب 12 جنيه ونص هتاخدوه بالقطع عادي يا جماعه ب 12 ونص. انا عايز اقول لكم الخامه نفسها فيها حفر من هنا باينه ايه معايا كل ده ب 12 جنيه ونص بقطعي عادي يا جماعه. بامبا احمر مسترد فوشيا بتنجاني تمام. كل الوانه موجوده الحمد لله كل الوانه متاحه تمام. عندي بقى حاجات اقطان 100% اقطان 100% ده اول مجال فيه دي اقطان 100% اه عامل كام ده برضه؟ 17 ونص. بص القطان ده يبقى عامل 17 جنيه ونص بس الخامه تحفه حلو قوي قوي ده برضه درجات الوانه كلها متاحه فوشيا لبني احمر بامبا اسود تمام ده كده الوان تمام تمام. الساده بتاعه برضه في نفس الوقت الساده بتاعه الساده بتاعه اهو الساده عامل كام برضه؟ 17 ونص ده ب 17 جنيه ونص قطان صافي تلبيس معانا لحد 2 اكس نفس اه يلبس 2 اكس 6 اكس ده لحد 6 اكس تمام نفس الالوان ادينا اللي عليه طبعات دي بقى نشوف. عندي حاجه قطن 100% عليها طبعه قطان عليها طبعه عامل كام ده؟ ده الوش ده عامل 17 ونص برضه ده هيبقى ب 17 جنيه ونص. بص الوش بتاعه بص الوش بتاعه زي ما انتم شايفين ب 17 ونص. عندك فوشيا اسود رمادي من نفس الطبعه جنزاري عندك الاصفر بتاعه تمام. ورينا طبعه ثانيه منه كده قطن 3 سنه كلها اهو حظنا بامبا النهارده آه. عامل كام ده برضو؟ برضو نفس السعر 17 جنيه ونص طباعه وش وظهر ب 17 ونص بتختلف بس الرسمه اللي بتختلف اه اللي عايزك انا عايز رسمه الدبدوب الباندا اه الباندا موجوده اهو اهي بصوا كل ده يا جماعه اهو ده طباعه وش وظهر تمام ما تشد ولا اعدلها لنا طيب ناخد سكرين عليها بصوا يا جماعه ولا حاجه حصلت تمام القطن ده عامل 17 ونص طباعه وش وظهر تمام. عايز بص طباق قطن 100% عندي اهو بوكسر قطن 100% اهو ده بوكسر بناتي برضه 17 ونص ده محيرات ده ب 17 جنيه ونص 17 ونص محيرات بناتي كل الالوان ده موجوده كل الوانه موجوده تمام. عندي بوكسر بقى عرايس دانتيل عرايس دانتيل اهو يبقى الجمال ده قطن ونص بس دانتيل عامل كام ده؟ 15 جنيه من غير ما تنط كده عشان يبان شكله أوه. بص البوكسر العرايس الدانتيل ده ب 15 جنيه الوان برضه منه بصي عندك اسود فوشة كشمير بطيخي ابيض كل الوان متاحه اصفر كل الوان طب ايه؟ متاحه موجوده. عندي حاجه زي كده طب بناتي طب بناتي برضه طب بناتي بناتي يا تيمي طب بناتي عامل كام ده؟ 12 ونص ده ب 12 جنيه ونص الطب البناتي ب 12 ونص بالسفنجه بتاعته كل تمام الوانه كلها متاحه زي ما انتم شايفين تمام. وفي منه المطبوع تحت اه يوريهولك عادي نورينا المطبوع ده بصوا المطبوع بتاعه كمان اهو ده هيبقى ب 12 جنيه ونص طب طب بالسفنجه بتاعته ب 12 ونص تمام تمام. عندنا برضو بوكسر زي كده الكريمه البوكسر الكريمه ده بناتي ولا اطفالي ولا ايه؟ بوكسر زي كده كارينا ده كارينا عامل كام ده؟ ده عامل 17 ونص بص البوكسر الكارينا ده يا جماعه حلو قوي قوي ده البوكسر المستورد لمه لنا تاني ده يبقى عامل 17 ونص 17 ونص مستورد تمام تمام. عندنا برضه العلبه اللي هي الفوطه بس دي العلبه على بعضها اه دي اللي عايز ياخد بالعلبه اللي عايز ياخد بالقطعه موجود بالقطعه برضه؟ اه طيب تمام ده الفوطه يا جماعه من اول لارج اكس لارج 2 اكس 3 اكس 4 اكس لحد 4 اكس عامل كام؟ العلبه عامله 65 جنيه يعني القطعه ب 11
10 جنيه ونص، 10 جنيه ونص. القطعة من دي هتبقى ب 10 جنيه ونص أندر فوطة يا جماعة، ب 10 ونص. بس ياخدوا قطع عادي ولا؟ بص بص كلها هي تمام لحد 4X. 4X. والعلبة بتيجي مشكلة ألوان وأشكال منها. تمام. دي كده الأندر الإيه؟ الفوطة. الفوطة. عايزين مثلا حاجة عرايس زي كده. عندي حاجة عرايس زي كده. الشياكة دي. الحلاوة. عايز اقول لك تحفه والله. عامل كام ده؟ ده عامل 15 جنيه. بصوا الاندر الشياكه ده عامل 15 جنيه. الاندر عرايس اشكاله كلها والوانه متاحه. بصوا الزهر بتاعته اسود فوشيا كحلي اصفر. كل ده قلنا عامل 15 جنيه؟ ده 15 جنيه. 15 جنيه تمام. ده 15 جنيه. في بقى الناس اللي عايزه الحاجه اللي هي العرايس اللي هي المستورده. المستورد اللوكس. انا برضه جايب الاثنين. كمان ازاي؟ بصوا ادي اللوكس المستورد. بص اللوكس دوت. حلو قوي ده. عامل كام ده؟ ده عامل 25 جنيه. ده ب 25 جنيه مستورد. عرايس مستورد. انا عايز اقول لك الاستك بتاعه مختلف خالص. انا كلها تحفه. يعني بص الاستك بتاعه عامل ازاي؟ حاجه كل دي حلو قوي. كل دي الوان. سلام كلها اللي هي الحاجات اللي هي عرايس. الحاجات المديه للتركي كمان قوي. تمام. عندك برضه مدلات زي كده. بص كده ادينا وش ده. ده حلو قوي. عامل كام ده؟ ده عامل 25 بقى. ده ب 25 جنيه. ده الظهر وده الوش بتاعه وعامل 25 جنيه. تمام. الوانه كلها والوانه كلها حلوه قوي. وش يعني الاخضر الابيض الاحمر الوانه كلها حلوه. كل ده شغل عرايس. عندي قميص زي كده امهاتي. قميص امهاتي. عامل كام القميص الامهاتي؟ ده ب 15 جنيه. القميص الامهاتي ده هيبقى ب 15 جنيه يا بلاش. والله حلو قوي الوانه كلها متاحه. اي قميص امهاتي من هنا ب 15 جنيه. وادي شكله كمان ب 15 جنيه. تلبيس برضو زي 3 اكس. يلبس مش امهاتي مش مقاسات كبيره يعني مش بيك سايز. يلبس لحد 3 اكس. عندي الطقم وعليه اهوت. ده طقم. بصوا كده. بصوا كده الطقم افرد لنا ده. بصوا ده طقم امسك معايا كده. عامل كام الطقم ده؟ ده عامل 27 ونص. طقم زي كده الاندر بالبادي ب 27 جنيه ونص. هتاخدوه برده قطاعي. اسود وكحلي احمر. اسود وكحلي واحمر. تمام. تمام. ده كده الايه؟ الطقم. ماشي تمام. عندي الشورت الحريمي. الفايبر اهو. الفايبر. هو ده اكبر مقاس ولا في مقاسات اكبر؟ ما شاء الله ده يلبس. عامل كام ده؟ 17 ونص. ده ب 17 جنيه ونص. الشورت ده ب 17 ونص. 17 ونص. حلو قوي. الوانه هي. الوانه كلها. اشكال ثانيه برده. اشكال ثانيه واي واحد فيهم ب 17 ونص. 17 ونص. تمام. يبقى الست على بعض بكام كده يا عماد؟ 105. 105. عندي طبات عرايس زي كده. طبات عرايس بس مديها للتركي قوي قوي. هي اصلا تركي قوي. الطب التركي ده عامل كام؟ انت ليه بتمسكه مقلوب؟ عايش حضر الماسك بتاعته. هي دي ماسكته يعني؟ عامل 17 ونص. بصوا الطب ده تركي عامل 7 وكام؟ 37 ونص. 37 ونص تركي بالوانه. الوانه. الوانه كلها الالوان التركي هي يا جماعه. بصوا كل ده ب 37 ونص. كل دي الوانه. كل دي الوان ليه؟ تمام. الزيتي بتاعه تحفه. ودي بتاعه طويل اهو لتحت شويه. الطويل شويه برضه 37 ونص. ده تركي ب 37 ونص. كل دي برضه الوان. عندك اسود الوانه كلها متاحه. الاولاني الوانه حلوه وشكله حلو. بص ده عامل ازاي؟ تمام. كل ده ب 37 ونص. 37 ونص. تمام. عندي بسم الله ما شاء الله شورت زي كده امهاتي. ده الحريم الامهاتي. عامل كام ده بقى؟ مقاس واحد ها؟ 10 جنيه. الشورت الامهاتي البيك سايز ب 10 جنيه. 5 اكس. لحد 5 اكس شورت امهاتي ب 10 جنيه. عامل 10 جنيه. يا بلاش والله. حلو قوي بالوانه. اسكت. لا ما تسكتش. انت ما تسكتش يا عماد. لا ما اسكتش لا. جبت عبايه زي كده برده. العبايه دي بتتباع بره ب 75 جنيه. تمام. بص يا دي الورقه بتاعت الطبعه بتاعتي. تمام. اهلا. بصوا اهي العبايه الحمراء. عبايه زي كده عامله كام؟ دي عامله 75 جنيه. دي هتبقى عامله 75 جنيه. عبايه زي كده جيل يا جماعه ب 75 جنيه. تمام. دي قطن. قطن ده قطن. حلو قوي قطن لك. حلو قوي. في اشكال منها. بصوا كده عبايه زي كده برضو اهي. كل ده يبقى عامل 75 جنيه. مقاس واحد ولا مقاسات؟ ايه؟ لا لارج اكس. لارج اكس 3 اكس. لحد 3 اكس 75. تمام. في منها اشكال ثانيه كتير بقى. في اشكال منها كتير قوي. تمام. وحاجات زي كده برضو اللي هي تبقى عليها طبعه. عليها طبعه من هنا. حته زي كده رمادي هي. جميله جدا يعني. بصوا اي عبايه من دي يا جماعه قطان عامله 75 جنيه لحد 3 اكس. تمام. هنخش معانا على البراهات بقى نشوفها معانا. هنبدا معانا بقى البراهات. بدا اسعارنا من كام؟ 10 جنيه ان شاء الله. من 10 جنيه. أيوة يعني بصوا البراه دي هتبقى عامله 10 جنيه قطاعي. ورينا شكل تاني منها. شكل تاني اهو. بصوا معانا كده البراه دي يا جماعه هتبقى ب 10 جنيه. استنانا مش عارفين ناخد سكرين يا عماد. منها كميات برضه. بصوا البراه دي هتبقى ب 10 اهي ب 10 جنيه يا جماعه. منها كميات. افرضها لنا عيد. انا عايز اخد سكرين في اول الفيديو.
سريعا سريعا كمل. بص دي هتبقى عامله 10 جنيه دي ب 10 تمام. اي برا من هنا هتاخدوها ب 10 جنيه حاجات زي كده برضو. دي عامله بصوا خليها مايله عليا كده عشان تبان. دي هتبقى عامله كام؟ 30 جنيه. الاسعار دي قطاع عادي 30 جنيه تمام. كل الوانها زي كده برضو منها في الموديل ده برضو عامل كام؟ 30 جنيه برضو. ده ب 30 جنيه كل دي الوانها برضو. كل جيب دانتيل كده ب 30. اسكرينات بقى على الموديل اللي يعجبكم تمام. ده كده برضو اهو ده موديل تاني. ده بكام برضو؟ 30 جنيه. ده ب 30 جنيه شغل ستان من هنا شكله تحفه بالوانه كلها وعامل 30 جنيه. ده موديل برضو تاني. ده موديل رابع اهو. بصوا كده ده برضه هيبقى ب 30 جنيه بالوانه كلها تمام. تمام المسات دي اللي هي العاديه مش الخاصه. دي كلها العاديه تمام. دي مثلا بالبوش اب. البوش اب بوش اب ده مسات كبيره. بصوا البوش المسات الكبيره عامل كام؟ ده عامل 35 جنيه. ده ب 35 جنيه البوش ده يبقى ب 35. بصوا اليد بتاعته حلوه قوي. كل دي الوان. كل دي الوان ليه تمام. في موديل تاني زي كده حاجه زي كده اهي. ده برضه موديل تاني عرايس. بصوا عرايس عامل كام ده برضه؟ 35 جنيه. بصوا ده هيبقى ب 35 جنيه تمام. ده جاي زجزاج من فوق ده هيبقى ب 35 جنيه تمام. كل الوان اهم حاجه يا جدعان. بصوا الوانه كلها ب 35 جنيه وكل الوانه متاحه. اهم حاجه الحاجات دي مظبوطه. احنا عندنا منها كميات. موجود كميات وفي موديلات كتير بس عشان وقت الفيديو. دي بكام؟ برضه عامله 35 جنيه. دي هتبقى ب 35 جنيه بكل الوانها زي ما انتم شايفين. والابيض بتاعها اهو. واجي الابيض بتاعها ابيض في اسود تحفه تمام. تمام بصوا الشياكه دي 35 جنيه. ده كده موديل اخير في الموديلات اللي هي 35. ده موديل اخير البوش. كل ده يبقى ب 35 جنيه بكل الوانه تمام. كده اللي عايز تنتهي لها بحديده. ده اللي عايز اللي هي الحديده. الحديده الاطار. توكيل ام بي. توكيل ام بي عامله كام؟ 35 جنيه. 35 جنيه توكيل ام بي حديده قطن تمام. تمام. في موجود منها الدانتيل في ايه؟ الدانتيل في زون اللي هي في زون في دانتيل اللي هي الخمس زبده. الخمس زبده يا جماعه عامله كام؟ 35 برضه. 35 جنيه. دي ب 35. دي 35 جنيه تمام. تسلم ايدك. في حاجه كده الكب الكبير. الكب الكبير امهات اهو عامل كام الكب الكبير؟ 35 جنيه. خلي وشها ليا كده يا عماد. دي هتبقى ب 35 جنيه كب كبير امهاتي. 50 توكيل ايه ام تمام. ايه ام؟ في حاجه اللي عايز قطن. انت عايز هدوم برضه اهو. اللي عايز قطان يا جماعه ب 35 جنيه. بصوا الجمال ده قطان مقاسات كبيره ب 35 جنيه. بصوا كل الوانها وعامله 35 جنيه تمام. في نوع الحاج اللي هو 37 ونص. 37 ونص. انا عايز اقول بس في كميه براك كتير بس عشان وقت الفيديو. هسيب لكم لينك التليجرام اول تعليق وفي لينك قناه يوتيوب. اهم حاجه المصداقيه. يعني انت تيجي هتلاقي عندنا الحاجات نفس الاسعار. مش هقول لك حاجه خلصانه اقول لك حاجه انا اصلا ما جبتهاش تمام. كل حاجه عندي موجوده. ودي عامله كام برضه دي؟ توكيل ايه؟ ام بي. ام بي اللي هي التفاحه دي ب 37 ونص. بصوا توكيل ام بي ب 37 ونص كبير كب كبير تمام. الموديل ثاني اهو. ده موديل عرايس اهو. بصوا كده ادينا الاخضر قدام كده يبان معانا اللون. بصوا كده عشان يبان معاكم الشغل بتاعه. ده يبقى ب 37 جنيه ونص كب كبير بكل الوانه اهي. ب 37 ونص مسات كبيره. اللي عايز ده حديده تكون عرايس مسات كبيره تمام. عرايس مسات كبيره بصوا عرايس مسات كبيره 37 ونص كب كبير توكيل ام بي حلو قوي الوانه. استنى ما نشوف الوانه كده. بصوا كل درجات الوانه حلو قوي. تسلم ايدك تمام. البوش مقاس كبير. بوش قطان مقاس كبير. بصوا كده البوش اب المقاسات الكبيره القطان ب 37 جنيه ونص بكل الوانه وتوكيل ام بي 37 ونص تمام. اللي يقول لك انا عايز حاجه دانتيل. دانتيل دانتيل اهو امسك ده برضه. بصوا كده دانتيل تحفه. ده توكيل ام بي برضه ولا ايه؟ ده مصنع تاني دوت تمام. عامل كام ده؟ ده برضه عامل 37 37 ونص كب كبير تمام. 37 ونص بكل الوانه. ده القطن العادي مش مسات كبيره. دي قطانه عاديه تمام اهو. دي قطانه عاديه يا جماعه مش مقاسات كبيره. ده موديل اللي هو 37 ونص قطان يا جماعه ب 37 جنيه ونص بالقطعه عادي. تاخده بالقطعه نفس السعر ده. السعر عادي لكل متابعين القناه. في موديلات اكتر من كده تمام. خاطر وقت الفيديو مش اكتر اقل بس تمام. عندنا برضه طبات زي كده. طبات دي طبات اللي هي قطن 100% قطن 100% عامله كام دي؟ ده الصغير عامل 37 ونص. 37 ونص قطن ب 100% تمام. دي الوان الوان كتير منه. الاسود البامب الرمادي البيج الابيض تمام. ده كده موديل. في ايه معانا تاني؟ عندي الموديل الكبير بتاعها. الكبير عامل كام الموديل الكبير؟ 40 جنيه. بص الموديل الكبير يا جماعه عامل 40 جنيه. بصوا ظهره اهو تمام. ادينا ظهره كده يا عماد. كل ده ب 40 جنيه. ب 40 جنيه الكبير. الصغير ب 37 ونص تمام. الكبير
ب 40 جنيه تمام. معانا بقى الباجات، معايا باجات كارينا وكل حاجه ان شاء الله عشان ما نطولش عليك وقت الفيديو. بس لا يا باشا ده كده بودي كارينا الباجات. انا عايز اقول لكم في اشكال كتير جدا جدا الشغل ده، يعني البراد دي قيسوا عليها في موديلات كتير. هسيب لكم لينك التليجرام او تعليق برده. الباجي كارينا ده عامل كام؟ ده عامل البادي الجديد ده عامل 22.5. ده ب 22 جنيه ونص باجي كارينا. ده اللي هو الرقبه، الرقبه تمام. سعر كام؟ 35. هتاخده ب 27.5 اهو. ده بكام؟ ده برضه عامل 22.5. انا قلت 22 ونص، قلت 27.5 تمام. 22.5 ده البادي اللي هو السابرينا. السابرينا ب 22.5. عندي منه برضه البنطلون، البنطلون بتاعه البنطلون ب 25. البنطلون اهو، بص البنطلون الكارينا ب 25 جنيه. بيلبس اي مقاس؟ بيلبس اي مقاس تمام. عندي القط بتاعه، القط كام؟ عامل 17.5. بص السعر كام؟ متسعر 25، عامل 17. هناخده ب 17.5 في دهولنا برضه. بصوا ده يا جماعه متسعر 25 جنيه، هتاخدوه ب 17.5 جنيه. سعر جملته هتاخدوه قطاعي 17.5. في منه الحماله بتاعه، الحماله 17.5. في حاجه زي كده برضه برمودا، ده البرمودا. بصوا البرمودا الكارينه عامل 20 جنيه بالوانه برضه، يعمل الوانه كلها موجوده، الوانه كلها موجوده. القط والحماله هو تمام. قلنا ده 17.5 وده ب 17.5. ده ب 25. ده ب 25 جنيه. ده هو الدنتيل القطن، ده الدنتيل القطان 25 جنيه. الحماله تمام. وده القط بتاعه هو برضه 25. بصوا القط بتاعه تحفه، عامل 25 جنيه. 25 تمام. بتاعتك معايا يا عمال. عايز اقول لكم ان انا ما جبتلكوش 10% من الشغل الموجود، موجود ما شاء الله اندرات وبرهات وباجهات بناطيل شروطه حريمي قمصان عبايات كشاك، كل حاجه هتلاقوها موجوده هنا. هتشوفوا كل حاجه ان شاء الله على لينك التليجرام. هسيبه لكم اول تعليق، ما تنسوش لايك وشير، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. احنا واقفين فين؟ في شارع الجيش في العتبه قدام ممر الجوهري. الشارع اللي هو قدامنا ده على طول ممر الجوهري، على اوله كمان ده جمبري العتبه، مشهور جدا في شارع الجيش في القاهره. هنوصل ازاي اصلا شارع الجيش؟ انا برضو هوريكم على اول شارع الجيش احنا واقفين فين. بصوا احنا يعتبر في اول شارع الجيش عند ممر الجوهري، هتركبوا مترو وتنزلوا محطه مترو العتبه وتسالوا على شارع الجيش، ولو جايين كمان مواصلات هتركبوا اي ميكروباص من رمسيس تقولوا عايزين ننزل عند شارع الجيش، هينزلكوا تحت كوبري الازهر ده على طول، هتفضلوا ماشيين ومكملين لحد جمبري العتبه اللي عملت لكم عليه زوم دلوقتي. احنا هندخل الشارع اللي جنبه ده اسمه ممر الجوهري، وعليه كمان مكتب صباح الخير، ده احنا عملنا منه جولات كتير جدا وان شاء الله هعمل لكم الفتره الجايه. المكتب ده كله لوكسيات برده. احنا هندخل في الشارع ده وهنفضل مكملين، مش هنمشي كتير، مسافة صغيرة جدا جدا، وممكن كمان تيجوا من اتجاه محطة مترو باب الشعرية. انا وصفت لكم من محطة مترو العتبة، هنفضل ماشيين ومكملين زي ما انتوا شايفين كده. هيقابلنا كمان قصر العز اللي انتوا شايفينه ده على اليمين، انا بديكم علامات مميزة تخليكم ما تسألوش حد خالص ان شاء الله. هنكمل بعد قصر العز هنلاقي الصفا والمروة، هنكمل بعدها برضو هيقابلنا ده محل التوحيد على اليمين. احنا هندخل الممر اللي جنبه على طول، العمارة دي اسمها عمارة الجوهري، هندخل على طول. واول ما هندخل من هنا اول باب عمارة يمين يقابلنا بعد التوحيد، هنطلع فيه للدور التاني على طول، هنكمل ونمشي زي ما انتوا شايفين كده. هيقابلنا اول باب عمارة يمين، بصوا ده اول باب عمارة يمين يقابلنا زي ما انتوا شايفين، هنطلع مع بعض للدور التاني علوي. انا هوصلكم المكان، مش هتحتاجوا تسألوا اي حد ان شاء الله. هنكمل ونطلع على طول. العمارة دي عملنا منها جولات كتير جدا للرجالي من عند البيت السوداني طبعا، ماركات وبراندات وحاجات شغل لوكسيات ومستورد كمان. اول ما هنطلع على طول هيقابلنا ده سنتر الكاشف، هنكمل بعد سنتر الكاشف على طول هنلاقي البيت السوداني. البيت السوداني موجود في وشنا، انا بديكم علامات مميزة، ده اللي بنعمل منه جولات كلها المستورد، جواكت وشغل عالي جدا. هنكمل بعده يمين على طول، ربنا يجعلنا من اهل اليمين. هنلاقي هنا المكتب اللي احنا عملنا منه الجوله النهارده، وهتاخده بنفس اسعار الفيديو. المكان يا جماعه هيديكوا جمله وقطاعي سعر واحد، وعامل عروض حلوه جدا ما تتعملش في اي مكان. ما تنسوش لايك وشير، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.